الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، إخواني، روى مسلم عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من حفظ أو من قرأ أول 10 آيات من سورة الكهف عصم من فتنة الدجال. وفي رواية: فليقرأ عليه إذا خرج الدجال فليقرأ عليه فواتح سورة الكهف. فليقرأ عليه فواتح سورة الكهف. وروى البيهقي عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أنه قال: وروى البيهقي عن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أنه قال: من قرأ سورة الكهف يوم الجمعة كان له نور ما بينه وبين البيت العتيق. وعصم من فتنة الدجال. وعصم من فتنة الدجال. ما المناسبة؟ من قرأ سورة الكهف يوم الجمعة كان له نور ما بينه وبين البيت العتيق، وإذا خرج الدجال لم يضره أن يعصم من فتنة الدجال. ما المناسبة؟ ما مناسبة قراءة سورة الكهف بالعصمة من فتنة الدجال؟ وما مناسبة قراءة سورة الكهف بأن يكون له نور ما بينه وبين البيت العتيق؟ ولما يوم الجمعة؟ ما الحكمة؟ لننظر إلى مقصد سورة الكهف. مقصد سورة الكهف بيان الفتن الست التي يتعرض لها العبد المسلم في دينه وفي طريقه إلى الله تبارك وتعالى. ولا تخرج هذه الفتن التي يتعرض لها المسلم من الفتن الست. لا تخرج الفتن الست التي جمعت في سورة الكهف. أما الفتنة الأولى فهي فتنة القهر والظلم، يتعرض لها، يظلم، يقهر، يؤذى من أجل أن يترك دينه. ولذا الله عز وجل ذكر قصة أصحاب الكهف، وهم أبناء الملوك، هم أبناء الأشراف. المؤمنون أبناء الأشراف، أوذوا وقهروا وظلموا لأجل أن يتركوا هذا الدين، ففروا إلى الله تبارك وتعالى. فهذه الفتنة الأولى التي ربما يتعرض لها العبد المسلم، الظلم والقهر والإيذاء. فإن عصم منها وإن نجا منها ربما يتعرض إلى فتنة ثانية. الفتنة الثانية: من أين أتيت؟ قال: أنا أتيت من المسجد. من المسجد؟ من الذين يأتون المسجد؟ فقراء، ضعفاء. أنا أتيت من مجالس الملوك. أنا أتيت اليوم، تغديت أو أكلت مع الوزراء، مع أشراف الناس، مع التجار. أنت من؟ جلست تقرأ القرآن مع فلان ومع فلان؟ حضرت الدرس؟ ماذا؟ تعال بنا، اترك ما أنت عليه، تعال بنا هناك. تسعد وتفرح بين الرؤساء وبين الوجهاء وبين التجار تجلس مع الضعفاء
ولذا بعد قصة أصحاب الكهف قال الله عز وجل النبي صلى الله عليه وسلم: واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا. أتى الكفار أشراف قريش إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: يا محمد، قالوا: يا محمد اجعل لنا مجلسا واجعل لهؤلاء الضعفاء مجلسا، نحن نجلس مع بلال، نحن نسمع ابن مسعود، نحن نسمع عمار، نحن الأشراف، هذا بلال عبد من عبيدنا وهذا نسمع هؤلاء، ما يصلح، نحن الأشراف، اجعل لنا مجلسا واجعل لهم مجلسا. الله عز وجل قال للنبي صلى الله عليه وسلم: واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. الأمر لا يقتصر أن تجلس بجسدك معهم ولا تعد عيناك عنهم. أحيانا أنت تجالس شخصا قلبك ليس معه وعقلك ليس معه، عينك على آخر. الله عز وجل قال: ولا تعد عيناك عنهم، عينك لا تعد عنه، جسدك معهم، عين قلبك معهم. تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا. من جالس أحد في الدنيا رافقه يوم القيامة، بل رافقه في الدنيا رافقه يوم القيامة، ومن أحب أحدا حشر معه يوم القيامة. ولذا أتت الآيات بعدها: إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها. هؤلاء أشراف الناس يوم القيامة، هؤلاء أشراف الناس في الدنيا هم سقطة الناس يوم القيامة. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها، إحاط بالنار جدرانها وحيطانها. إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل كالزيت الحار اشتدت حرارته إذا قربه من وجهه سقط جلد وجهه، تساقط جلد وجهه من شدة حرارته، يشوي الوجوه، بئس الشراب وساءت مرتفقة. أيها التارك لمجالس المؤمنين الفقراء الضعفاء، والذي يجلس مع مجالس المجرمين من أشراف الناس في الدنيا، تحب أن تحشر مع من يوم القيامة؟ مع هؤلاء الذين هؤلاء ظالمين أعتدنا لهم، إنا أعتدنا للظالمين نارا. تريد أن تحشر مع هؤلاء أيها الجالس، مع الذين يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون يوم القيامة، الذين يحشرون إلى نار جهنم والكل يتبرأ من الآخر، الكل يسب الآخر ويشتم الآخر، يحشرون يوم القيامة كالذر كالنمل، يدوس الناس على رؤوسهم ويطأ الناس على رؤوسهم. تريد أن تحشر مع هؤلاء أم تحشر مع أهل الله، مع من يحشر يوم القيامة كأنهم وفود الملوك؟ إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. ضعفاء في الدنيا فقراء، لكنهم يوم القيامة يستقبلون استقبال الملوك، كاستقبال وفود الملوك، تستقبلهم الملائكة بالخيرات والكرامة والترحيب والرحمة والبشارات، وهم أشراف الناس يوم القيامة. تريد أن تحشر مع من؟ إذن هذه الفتنة الثانية التي ربما يتعرض لها العبد الداعي إلى الله. تريد أن تحشر مع من؟ تترك هؤلاء الضعفاء هذه المجالس من أجل تلك المجالس كلها استهزاء وكلها محرمات. إذا نجا من الفتنة الثانية ربما يتعرض لفتنة ثالثة. ما هي؟ القصة المباشرة التي بعد هذه، فتنة الشهوات، شهوة المال وشهوة الأولاد وشهوة الأتباع وشهوة النساء وشهوة العلاقات، هكذا.
ولذا الله عز وجل قال واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب، أحدهما له جنتان من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها. انظروا الإشارة الإلهية، آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا. الأرض وهي جماد ما ظلمت. أيها العبد كيف تظلم؟ كيف تظلم وقد أكرمك الله ولم تظلم منه شيئا؟ وفجرنا خلالهما نهرا. الأرضان لرجل واحد، وكان له ثمر مثمرة هذه الجنات. فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا، افتتن بهذه الأموال، وأعز نفرا، عندي أولاد كثيرون يدافعون عني، عندي جنود وأتباع كثيرون هم كلهم أتباعي، وإذا كان عنده أولاد كثيرون إذا عنده نساء كثيرات. قال هكذا فتن بنسائه، فتن بأولاده، فتن بأتباعه، فتن بالمال، صده عن دين الله. بعضهم يكون ما شاء الله داعية وصاحب علم، متى ما تزوج ترك العلم وترك الدعوة وانشغل بنفسه. ربما يكون داعية وصاحب علم، إذا حصل على المال نسي الدعوة وترك الدعوة. فهذه الشهوات تصد عن دين الله تبارك وتعالى. رأى كثرة الأتباع وكثرة المصفقين له، إلى ماذا يريدون كذا حتى يصفقوا له ويترك الدين ويترك هكذا. إذن هذه الفتنة الثالثة. ولذا الله عز وجل ماذا قال في نهاية هذه الفتنة؟ قال المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر وفعل الطاعات والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم، أرض بارزة ما فيها شيء، ما فيها معلم لأحد، الأموال انتهت، ما له أموال ما له شيء. وكل آيات أتت بعد ذلك لتحقيق الفتنة الثالثة، إياك أن تصدك عن دين الله وعن الدعوة إلى الله. إن نجا منها سيتعرض ربما إلى فتنة رابعة. ما هي الفتنة الرابعة؟ فتنة الأصل. أصلي أفضل من أصلك، وجنسيتي أفضل من جنسيتك، وأنا بينما أنت كذا وهكذا. ولذا قال النبي صلى الله عليه وسلم اثنتان في أمتي هم بهما كفر لا يدعونها: الطعن في الأنساب والنياحة. ولذا الله عز وجل ذكر قصة إبليس: وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن. يقول أنا من الجن، مخلوق من نار، أفضل من آدم الذي خلق من طين. أين النار من الطين؟ لا يسجد لمن خلقت طينا؟ النار أفضل من الطين. يقول أصلي أفضل من أصله، أصل الجن هاك أصله إنس. إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه. إذن هذه الفتنة الرابعة ربما يتعرض لها العبد، والانفتان بالأصل. يقول أنا أتعلم من فلان من القبيلة الفلانية وأصله دون أصلي، ما أتعلم منه، لا أستفيد منه. إذن هذه فتنة الرابعة، إن نجا منها سيتعرض ربما إلى فتنة خامسة. ما هي الفتنة الخامسة؟ فتنة العلم. وذكر الله عز وجل قصة نبيه موسى عليه السلام كما في حديث البخاري عن ابن عباس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: قام موسى عليه السلام في بني إسرائيل فوعظهم وأبكاهم، فقام إليه رجل بني إسرائيل فقال: يا نبي الله، من أعلم الناس؟ من أعلم الناس؟ قال: أنا. فعاتبه الله. نبي الله موسى ما قالها معجبا بنفسه، لكن على علمه، هو أفضل نبي في عهده،
أفضل نبي في عهده، وما رأى أحدا أعلم منه بالتوراة، ونزلت عليه التوراة قال أنا على علمه. عاتبه الله: هلا قلت الله أعلم؟ ستجد من هو أعلم منك في المكان الذي تنسى فيه الحوت، تنسى فيه السمك. فانطلق مع فتاه يوشع إلى أن وصل إلى مكان وكان معه السمك في الزبيب، ثم نام بعض الشيء ثم سار. هذه اللحظة انطلقت السمكة في الزبيب، انطلقت، كانوا قد نزلا عند البحر، فانطلقت في البحر وأوجدت لها نفقا في البحر ما تغطى بالماء. لو رجعت لرأيت النفق موجودا في البحر، سمكة ميتة. كيف؟ انطلق بعد ذلك. ثم قال نبي الله موسى لفتاه يوشع: آتنا غداءنا لقد جعنا، لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. قال يوشع لي نبي الله موسى: أرأيت ذاك المكان فإني نسيت الحوت، إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت، وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره، واتخذ سبيله في البحر عجبا. فيها قراءتان في الوقف: واتخذ سبيله في البحر عجبا، أو واتخذ سبيله في البحر تقف عجبا. واتخذ سبيله في البحر تقف، ثم قال عجبا، أي كيف هو ميت، السمك ميت، كيف انطلق في البحر واتخذ سبيله في البحر؟ شيء عجيب. تقف مثل عجبا. في قراءة واتخذ سبيله في البحر عجبا، اتخذ طريقا في البحر، طريقا عجيبا، طريقا فيه نفق، لو أتيت إلى المكان لوجدت النفق في البحر. هذا اتخذ سبيله في البحر عجبا. قال ذلك ما كنا نبغي، فارتد على آثارهما قصصا. رجع المكان وجد النفق الموجود البحري الذي سلكه الحوت. فوجد عبدا من عبادنا، وجد الخضر. الشاهد من هذا قال له نبي الله موسى: خضع لله تبارك وتعالى. قال: أريد أن أتعلم منك. موسى: علم منك؟ أريد أن أتعلم منك. قال: إنك لن تستطيع معي صبرا، وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا؟ قال: ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا. سار مع الخضر عليه السلام، ثم بعد ذلك تعلم منه العلوم. إذن هذه الفتنة الخامسة قد يتعرض لها العبد، فتنة العلم. أنا أعلم من فلان، أنا أتعلم منه، لا أتعلم منه. ولذا قال الخضر لموسى عليه السلام في حديث البخاري: أتى طير فوقف على رأس السفينة فأخذ ينقر في الماء، قال: ما علمي وعلمك في علم الله إلا كما ينقر هذا الطائر أو هذا الطير في ماء البحر. علمنا قليل مقابل علم الله عز وجل، فتعلم منه. إذن هذه الفتنة الخامسة: لا تفتن بعلمك، لا تقول أنا أعلم من فلان، لا أتراجع، أنا أتعلم منه ما أتعلم منه، هو يصحح لي لا يصحح لي. إذن هذه الفتنة الخامسة. ربما لا يتعرض لفتنة القهر والظلم، وربما ما عنده مجالس أشراف يجالسهم لتفتنه هذه المجالس، ربما أصله ليس ذاك الأصل الذي يترفع فيه عن الناس، ربما ما عنده أموال ولا لكن العلم عنده، لكنه عنده العلم فيترفع. هذه فتنة الخامسة. ربما يتعرض إلى فتنة سادسة، وهي فتنة المنصب، كقصة ذي القرنين الذي ملك المشرق والمغرب وما بينهما وما صده ذلك عن دينه. لما ملك المغرب، مغرب الشمس، قيل أي مكان إلى مكان غروب الشمس، قال بعضهم إلى المغرب، إلى دولة المغرب أو إلى أسبانيا. وصل ملكه هناك. اختبار إلهي يا ذا القرنين: إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. أنت مطلق الحرية
في التصرف في الناس الذين يسكنون هناك. اختبار إلهي. ماذا أجاب؟ قال أما من ظلم فسوف نعذبه. المجرم نعاقبه بالحدود، نعاقبه على جريمته. أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا، وأما من آمن وعمل صالحا لم يجرم لماذا نعاقبه؟ فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا. لما نجح في الاختبار ملكه الله مشرق الشمس، ثم ملكه في مكان لا تغرب عنه الشمس، واختبر في مكان ذي القرنين واستجاب له وحقق لهم مراده في التخلص من المفسدين. إذا نجح في الاختبار. منصبه ملك المشرق والمغرب وملك مكان الذي لا تغرب عنه الشمس، ومع ذلك نجح في الاختبار، لم يصده المنصب عن دين الله. بعضهم ما شاء الله يعني داعية وصاحب علم، متى ما مسك المنصب أصبح وزيرا، أصبح مسؤولا، تخلى عن الدعوة وتخلى عن الدين وتخلى مجرد المنصب، من أجل المنصب. إذن هذه الفتن الست لا تخرج فتن الإنسان في الدنيا عن فتن الست. ثم ماذا؟ الدجال عندما يخرج لا يخرج عن فتن الست. الدجال عندما يخرج لا يخرج عن فتن الست. يخبر النبي صلى الله عليه وسلم عن الدجال بأنه يمكث في الأرض 40، وبين بأنه أعظم فتنة على وجه الأرض فتنة الدجال، ولذا نستعيذ منه في كل صلاة. وأخبر النبي صلى الله عليه وسلم أنه يمكث في الأرض 40 يوما، يوم كسنة، ويوم كشهر، ويوم كجمعة أي كأسبوع، وسائر الأيام كسائر وباقي الأيام كسائر الأيام. إذن 37 يوما كأيامنا، وزد عليها سنة، وزد عليها شهرا، وزد عليها 7، يعني مجموع الكلي يمكث الدجال في الأرض 1 وشهرين ونصف. يمكث في الأرض 1 وشهرين ونصف فقط. خلال 1 وشهرين ونصف يملك الأرض بأكملها إلا مكة والمدينة. يملك الأرض في 1 وشهرين ونصف يملك الأرض بأكملها إلا مكة والمدينة. يدعو الناس إلى أن يعبدوه ويكون هو الرب، فيخرج إليه فتى فيقول له أنت الدجال. قل له ماذا؟ عنده نار الدجال وعنده جنة. قال إن آمنت بي أدخلتك جنتي، وإن كفرت بي أدخلتك ناري. يقول له أنت الدجال. يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيشطره شطرين يعني تعذب الشخص، يعذب يشطر عذاب، والذي يكفر به يلقيه في النار ثم يرجعه فيرجع كما كان. كله فتنة من الله، اختبار من الله يعذبه. إذن يتعرض فتنة القهر والظلم، يعرض الناس، يقهرهم، يظلمهم، يؤذيهم، يعذبهم ليؤمنوا به. قال أنت الدجال. أنا أسبوعيا كنت أقرأ سورة الكهف وأقرأ قصة أصحاب الكهف، ما صدهم إيذاء أهاليهم ولا ظلم أهاليهم ولا تضييق أهاليهم عن الدعوة إلى الله، ما أتراجع. أسبوعيا كنت أتحصن منك بقراءة قصة أصحاب الكهف من سورة الكهف يوم الجمعة. قال ما رأيك؟ أنا ملكت الأرض تكون من أصحابي وتجالسني أنا، وأجعلك تجلس في مجالسي مع ملوك الأرض. أنا ملكت فلانا الدولة الفلانية، وملكت فلانا الدولة الفلانية، وملكت فلانا، وأنا فوقهم، أنا ملك الملوك وهؤلاء ملوك تحتي، تجالسنا. قال لا، أنت الدجال. كنت أعتصم منك بقراءة سورة الكهف يوم الجمعة وقراءة قول الله عز وجل واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه. هذه المجالس مجالس أشرافك
لا تصدني عن دين الله. قال ما رأيك؟ أعطيك من الأموال والخيرات. النبي صلى الله عليه وسلم يخبر بأن الدجال يسير في الأرض فتسير خلفه كنوز الأرض كيعاسيب النحل، أي كالنحل، جموع النحل تسير، كذلك تسير خلفه ثروات الأرض. ما رأيك؟ أعطيك من هذه الثروات والأموال والشهوات. قال لا، أنت الدجال. كنت أعتصم منك يوم الجمعة فأقرأ قصة صاحب الجنتين الذي زل بسبب هذه الشهوات. قال ما رأيك؟ أحيي لك والديك، أحيي لك أصليك، أحيي لك أمك وأباك ليأمراك بأن تطيعني. فيتمثل جني في صورة أبيه ويتمثل جني في صورة أمه. يقول النبي صلى الله عليه وسلم فيقولان له يا بني اتبعه فوالله إنه ربك، اتبعه فوالله إنه ربك. فيقول أنت الدجال، فيقول له أنت الدجال. كنت أقرأ سورة الكهف قصة إبليس ويقولون الملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس، فصده أصله عن دين الله. والله ما يصدني أصلي عن دين الله، أبي وأمي أصلاي لا يصداني عن دين الله إن كان هم أبواي. فيقول له ما رأيك؟ أعلمك من العلوم، انظر إلي، أنا ملكت الأرض في 1.5 سنين. عندي العلوم العسكرية بأكملها للسيطرة، عندي العلوم الإدارية كيف أدير شأن الأرض بأكملها، عندي العلوم الاقتصادية. النبي صلى الله عليه وسلم يخبر أنه يأتي إلى الأرض يقول أخرجي كنوزك، يقول هنا الذهب، هنا الألماس، ويحفرون فعلا الألماس، هنا الذهب يحفرون الذهب، هنا الفضة يحفرون، هنا اليورانيوم يحفرون اليورانيوم، هنا البترول يحفرون، هنا الغاز الطبيعي يحفرون. علوم الاقتصاد، عندي علوم اقتصادية، ثروات الأرض أنا أعلمك من هذه العلوم. فيقول لا، أنت الدجال. كنت أعتصم منك بقراءة قصة نبي الله موسى عليه السلام. قراءة قصة نبي الله موسى عليه السلام ما صده علمه عن دين الله تبارك وتعالى. قال ما رأيك؟ أنا أملك الأرض، أعطيك المملكة الفلانية لتكون ملكا عليها، الدولة الفلانية لتكون أنت ملكا عليها، أنا أملكك، أنا أملك الأرض. قال أنت الدجال. كنت أعتصم منك بقراءة سورة الكهف وقراءة قصة ذي القرنين الذي ما صده المنصب عن دين الله تبارك وتعالى. إذن عرفنا المناسبة ما بين العصمة من فتنة الدجال وقراءة سورة الكهف، أليس كذلك؟ 6 فتن، الدجال لا يخرج عن الفتن ال6 والعبد لا يخرج عن الفتن ال6 في سورة الكهف. ولذا سميت سورة الكهف لأنها كالكهف تأوي من لجأ إليه، من لجأ إليها، تأويه من الفتن، من الرياح ومن الأمطار ومن الصواعق، يأوي إلى الكهف. فكذلك سورة الكهف يأوي إليها لتعصمه من الفتن. إذن عرفنا المناسبة ما بين قراءة سورة الكهف والعصمة من فتنة الدجال. السؤال الثاني، ما مناسبة قراءة سورة الكهف والنور الذي يعطاه ما بينه وبين البيت العتيق؟ كم المسافة من هذا الموقع هنا إلى مكة إلى الكعبة؟ كم؟ 1000 كيلو، 2000، 3000 كيلو. كل هذا النور، كل هذه المسافة تعطاه أنت نورا يوم القيامة، ويعطاه القارئ نورا يوم القيامة. 3000 كيلو وأنت هنا تقرأ سورة الكهف 3000 كيلو يوم القيامة. يكرمك الله عز وجل بهذا النور، نورك يمتد 3000 كيلو. ما المناسبة؟ المناسبة النبي صلى الله عليه وسلم فسر هذا
عرفنا سورة الكهف العصمة من فتنة الدجال. فسر النبي صلى الله عليه وسلم هذا في حديث مسلم والإمام أحمد، قال تعرض الفتن على القلوب عودا عودا كعرض الحصير. يوميا يتعرض الإنسان للفتن، فتنة النساء، فتنة النظر، فتنة سماع المحرمات، فتنة الربا، فتنة القمار، فتنة الغش، فتنة الغيبة، فتنة النميمة، فتنة الشتم، فتنة السب، فتنة الفواحش، فتنة شرب المحرمات، فتنة الاستهزاء. فتن تعرض الفتن على القلوب عودا عودا كعرض الحصير، كما تأخذ العود مع العود لكي تقوم بصناعة الحصير، عود مع عود ثم عود مع عود ثم وهكذا. هكذا الفتن تعرض الفتن على القلوب عودا عودا كعرض الحصير، فأي قلب أشربها تجاوب مع الغيبة، تجاوب مع النميمة. رأى شاب أخذ ينظر إليها، الربا قال ما يضر، ربية ربيتين ما يضر الربا فيها. يطفف في الميزان أو المكيال قال ما يضر شيء قليل. يسب هذا شيء سب خفيفة، سب بيضاء، كذبة كذا بيضاء هذه ما تضر. غيبة نميمة خفيف. أي قلب أشربها نكتت في قلبه نكتة سوداء، وأي قلب أنكرها قال أعوذ بالله أستغفر الله. غيبة لا أعوذ بالله، لما تغتاب؟ نميمة جزاك الله خيرا إياك أن تنم بين الناس وتنقل الكلام. ربا قال والله أعوذ بالله والله ربي واحدة لا أرابي فيها ولا أغش فيها، أعطيك حقك كاملا. وأي قلب أنكرها نكتت في قلبه نكتة بيضاء حتى تصبح القلوب أحد قلبين، قلب أسود مربادة. أرأيتم إخواني أخواتي رئة شخص أكثر من شرب الدخان إلى أن مات وهلك. انظروا إلى الرئة هذه كيف لونها، لون أسود. هكذا القلب مربادة أسود كالكوز مجخية. الكوز هو الإناء الذي يشرب به الماء، يشرب به كالكوز مجخية. إذا أخذت هذا الكأس وملأته بالماء ثم نكسته، هل يبقى شيء من الماء في الكأس؟ ما يبقى شيء. كذلك لا يبقى فيه شيء من الخير، لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا، كالكوز مجخية لا يعرف معروفا ولا ينكر منكرا. هذا القلب الأسود الأول الذي يتجاوب مع الفتن. والذي أنكرها وقلب أبيض كالصفا لا تضره فتنة ما دامت السماوات والأرض، ما تضر فتنة. قلب أبيض، هذا القلب الأبيض هو الذي أبيض كله نور. هذا قول الله عز وجل الله نور السماوات والأرض مثل نوره في كمشكاة فيها مصباح، المصباح في زجاجة. قلب أبيض كله نور. في الدنيا هكذا، ولذلك ترى وجهه مستنيرا في الدنيا. يوم القيامة الجزاء من جنس العمل، الجزاء من جنس العمل، فيعطى هذا النور الطويل. وماذا ينتفع بهذا النور؟ يوم القيامة يقول النبي صلى الله عليه وسلم عندما يضرب الصراط على ظهر جهنم وهو أدق من الشعرة وأحد من السيف، يمر الناس عليه على ماذا؟ على قدر أنوارهم، على قدر نورك تمر على هذا الصراط. فمنهم من نوره كالجبل عظيم، جبل عظيم، ومنهم من نوره كالنخلة، ومنهم من نوره على ظفر قدمه، فيمر الناس على قدر أنوارهم. فمنهم من يمر كالطرف. كيف تغمض العين؟ تغمض هكذا، كم ثانية تأخذ حتى تغمض عينيك؟ تغمض هكذا. عندما يغمض أحدهم عيناه يكون قد جاوز الصراط بطرف العين. منهم من يمر كالطرف، ومنهم من يمر كانقضاض الكوكب. شهاب تراه، شهوب السماوية، شهاب ينزل كم ثواني يمر بعضهم على الصراط هكذا. ومنهم من يمر كأجاويد الخيل على قدر نوره، كأجاويد الخيل كالخيول السريعة يمر. ومنهم كمشي الرجال، شد الرجال. ومنهم
كمشي الرجال، وليس الشد، ليس سرعة الرجال كمشي الرجال. ومنهم من يزحف على الصراط، ومنهم من يتلبط، تسقط يد وتعلق يد، وتسقط رجل وتعلق رجل. ومنهم من يكردس في نار جهنم والعياذ بالله، على قدر أنواره. منهم كالطرف، عسى الله عز وجل يجعلنا منهم أن نمر كالطرف. نحن وآباءنا كذلك يكرمنا الله، نحن وآباءنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا وأهالينا ومن أحببناه في الله. إذن يمر الناس على قدر أنوارهم، على قدر ما اجتنب من الفتن. إذن عرفنا الآن المناسبة ما بين قراءة سورة الكهف والعصمة من فتنة الدجال، قراءة سورة الكهف والنور الذي يعطاه. لماذا يوم الجمعة؟ لماذا يوم الجمعة؟ ما الحكمة؟ ها، حد يتوصل من الشباب؟ تفضل. ليوم الجمعة يوم القيامة، هذا خير إن شاء الله. يوم القيامة ما المناسبة؟ الدجال من علامات ماذا؟ علامات الساعة. أليس الدجال من علامات الساعة؟ والساعة متى تقوم؟ يوم الجمعة. سورة الكهف انتهت بقصة من؟ ذي القرنين. مع من؟ مع يأجوج ومأجوج. ويأجوج ومأجوج متى يخرجون؟ هم من علامات ماذا؟ من علامات الساعة الكبرى. ومتى تقوم الساعة؟ يوم الجمعة. ولذا في نهاية السورة عن السد جعله دكا. متى يدك حاجز ذي القرنين، حاجز يأجوج ومأجوج؟ عند قيام الساعة. ولذا تقرأ الكهف يوم الجمعة. عرفنا الإجابة على السؤال الثالث. هذا الخط الأول. نأخذ الآن في سورة الكهف الخط الثاني. الخط الثاني إخواني في سورة الكهف، الله عز وجل عندما أنزل سورة الكهف يقص للنبي صلى الله عليه وسلم ما هي الحوادث التي ستحصل له بالتدريج. كانوا يقصوا له سلسلة الحوادث وسلسلة المراحل التي سيمر عليها النبي صلى الله عليه وسلم في دعوته. المرحلة الأولى: يا رسول الله ستتعرض في مكة للقهر والظلم والإيذاء. وفعلا أوذيت في الله ولم يؤذى أحد، يقول النبي صلى الله عليه وسلم، وأخفت في الله ولم يخف أحد. أوذي عمار، أوذي بلال، أوذي خباب، قتلت سمية، قتل ياسر، قتل. تعذيب. يا رسول الله ستتعرض أنت وأصحابك إلى القهر والظلم والإيذاء، إلى أن تضطر إلى الهجرة. ستهاجر وستأوي إلى كهف. وفعلا أوى النبي صلى الله عليه وسلم هاجر، وآوى إلى أي غار؟ غار حراء أم غار ثور؟ أوى النبي صلى الله عليه وسلم إلى غار ثور. هذا كهف النبي صلى الله عليه وسلم عندما هاجر. ستأوي إلى كهف. أصحاب الكهف مكثوا 300 سنة شمسية، ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. 300 سنة شمسية و309 سنوات قمرية. ستمكث يا رسول الله في كهفك ليس 300 سنة، 3 أيام. وفعلا مكث 3 أيام في حديث البخاري. ثم تخرج بعد ذلك وتكون سببا في إيمان أمة كبيرة. وفعلا بعدما خرج أصحاب الكهف من الكهف آمن أولئك المختلفون. كانوا مختلفين، هل الساعة تقوم أم الساعة لا تقوم. عندما خرجوا من الكهف من كان يكفر بالساعة آمن بهم، كان يكفر بالبعث بعد الخلاف آمنوا. وكذلك عثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها، إذ يتنازعون بينهم أمرهم. كانوا يتنازعون ثم تنازعوا بعد ذلك ماذا نفعل بهم. إذن يا رسول الله ستكون سببا في إيمان أمة كبيرة. وفعلا ذهب إلى المدينة وكان سبب في إيمان أمة كبيرة. والإشارة
ثم قال الله عز وجل فيما يتعلق بالمسجد: بنوا مسجدا، لكن الغلبة كان لأصحاب، ليس لأصحاب العلم، كان الغلبة لأصحاب الجهل، فبنوا مسجدا بعد خروجه من الكهف على قبوره، بعد خروجه من الكهف وانتشار الإيمان، بنوا هؤلاء مسجدا على قبورهم. وقد لعن النبي صلى الله عليه وسلم من بنى مسجدا على القبور، لكنك يا رسول الله ستبني أفضل مسجد بعد خروجك، يأتي في الدرجة الثانية بعد مكة. وفعلا بنى النبي صلى الله عليه وسلم بعد أن خرج من الكهف أفضل مسجد بعد الكعبة. أي مسجد؟ مسجد نبوي. ستبني مسجدا، وفعلا بنى مسجدا. لما الله عز وجل، كنت أتساءل، لما الله عز وجل قال 300 سنين ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9؟ لمن يقول الله عز وجل لبثوا 309 سنوات؟ قال ازدادوا، في إشارة 9. لما الله عز وجل أشار لموضوع 9، فصل 300 عن 9؟ إشارة يا رسول الله، ستمكث بعد خروجك من الكهف الذي هاجرت إليه من غار ثور، ستمكث 9 سنوات. حينئذ ستدين لك الجزيرة كما آمن أولئك المختلفون. الجزيرة المختلفة فيك ستؤمن بك بعد في السنة 9 بعد خروجك من الكهف. وفعلا في السنة 8 فتح مكة، وفي السنة 9 يسمى عام ماذا؟ عام الوفود. كل وفود الجزيرة أتت وبايعت النبي صلى الله عليه وسلم على الإسلام. إشارة إلهية للنبي صلى الله عليه وسلم. ثم يا رسول الله انتبه في وجودك في مكة، انتبه، إياك أن تغتر تجعل الضعفاء مجلسا والفقراء وللأغنياء مجلسا، ولذا واصبر نفسك مع الذين يدعون. ذاك أتت قريش في عهد المكي، قال له النبي صلى الله عليه وسلم: لا يا رسول الله، إذا هاجرت بعد ذلك إلى المدينة إياكم أن تؤوا إلى الأرض وتلتفتوا إلى الشهوات. انتبهوا، لا تلتفتوا إلى الشهوات التي تصدكم. ولذا النبي صلى الله عليه وسلم ماذا قال للمهاجرين؟ قال: إياكم والضيعة، يعني لا تشتروا الضياع، لا تشتروا المزارع دعوها للأنصار، أنتم مهاجرون، أنتم رؤوس الجهاد. ولذا النبي صلى الله عليه وسلم ما جعل على جيش ولا سرية رجلا أنصاريا، كلهم من مهاجرين، كلهم من مهاجرين. ما من سرية يرسلها النبي صلى الله عليه وسلم إلا مهاجرين، وما من غزوة إلا على رأسها مهاجري إن لم يكن النبي صلى الله عليه وسلم. اقرأوا الغزوات. ولذا النبي صلى الله عليه وسلم قال للمهاجرين: لا تتخذوا الضيعة، أنتم الآن لنشر الدين. فإياكم عموما أن تلتفتوا إلى الشهوات، هذا جائز، لكن دعوه للأنصار. فإشارة: دعكم من الشهوات التي قد تفتنكم. لا أعني ترك الأموال، لا أعني هذا، لكن أقصد النبي صلى الله عليه وسلم كانت له نظرة، ولكن هذا على العموم. الشهوة التي تصدك عن دين الله اتركها. شهوة لا تصدك ما يضر، أموال لا تصدك ما يضر، زواج لا يصدك ما يضر، لكن أعني من هذا انتبهوا إلى الشهوات. الآن قصة ذي القرنين، قصة صاحب الجنتين. ثم بعد ذلك يا رسول الله انتبهوا بعد هجرتك، إياكم ومسألة التنازع على الأصول، أصلي أفضل من أصلك وكذا. وهذا الذي حصل. مهاجرون أنصار، الأنصار أوس وخزرج. إياكم أن تناشدوا الأصول لتتقاتلوا، إياكم أن تفتنكم أصولكم. ولذا في إحدى الغزوات خرج النبي صلى الله عليه وسلم مع المهاجرين والأنصار، فكسع مهاجري أنصاري، أي رفسه وركله، فقال الأنصاري: يا للأنصار، وقال المهاجر: يا للمهاجرين. فاجتمع الأنصار واجتمع المهاجرين، كادوا يقتتلوا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أبي دعوة الجاهلية وأنا بين أظهركم، دعوها ذروها فإنها منتنة. فانتبهوا يا رسول الله، قل لأصحابك لينتبهوا إلى الأصول.
وكذلك في غزوة الخندق بعد حادثة الإفك، أو كذلك بعد في حادثة الإفك قبل الخندق، عندما حصل ما بين سعد بن عبادة وسعد بن معاذ إنك منافق تنافع المنافقين، قال أتى النبي صلى الله عليه وسلم مهدئا، الأصول ها قال يا للأوس يا للخزرج، إياكم والأصول قصة إبليس. قلنا ملائكتي فانتبهوا ستتعرضون لمثل هذا، ثم بعد ذلك ستتعرضون لفتنة خرق الصف، سيخترق صف الإسلام، انتبهوا من المنافقين سيخترقون صف الإسلام، وكذلك اليهود يخترقون صف الإسلام، انتبهوا. فأتت قصة السفينة، خرق السفينة، ثم يحصل فيكم القتل ولكن فيها مصلحة، قصة الغلام، قتل الخضر الغلام، ثم سيحصل لؤم من قبل بعض أهل المدينة، وفعلا من قبل المنافقين، من قبل عبد الله بن أبي ومن صاحبه، قال لن رجعنا إلى المدينة ليخرجن الأعز منها الأذل. قصة الشيخ الذي، قصة الخضر عندما بنى هذا الجدار في لأناس لأهل القرية ما أكرموهم ولا ضيفوهم، كانوا أصحاب لؤم، سيحصل لؤم من قبل أهل المدينة، لكن يا رسول الله أكرم أهل المدينة وإن حصل منهم لؤم. ولذا النبي صلى الله عليه وسلم عبد الله بن أبي المنافق رأس النفاق صلى عليه، إلى أن نزلت الآية لا تصلي على أحد منهم مات أبدا. سيحصل خرق، سيحصل لؤم، سيحصل قتل، إن صبرتم بعد ذلك فتح الله عز وجل لكم المشرق والمغرب وما بينهما. وفعلا بعد ذلك فتح الله عز وجل المسلمين، الصين، الهند، روسيا، فتح الأندلس، فتح المغرب، بل وصلوا حتى إلى أمريكا الشمالية وأمريكا الجنوبية، فتح لهم المشرق والمغرب. كنت أتساءل، كنت أقول لماذا في أول السورة الله عز وجل يقول وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال؟ لما؟ ما الداعي؟ كلام زائد لا فائدة منه. هل لا فائدة منه؟ هم موجودون في الكهف، الشمس إذا طلعت تزاور تميل عنهم، لا تطلع عليهم مباشرة، هم مختفون في الكهف، ما الفائدة؟ الفائدة في بداية الإسلام كانوا من شدة ضعفهم يختفون حتى من الشمس، كانوا يختفون في دار الأرقم، يختفون حتى من الشمس. ولكن بعد ذلك سيفتح الله عز وجل لكم مشرق الشمس ومغربه. بعد أن كنتم تختفون من الشمس في بداية السورة في قصة أصحاب الكهف، سيفتح الله عز وجل لكم مشرق الشمس ومغرب الشمس، مشارق الشمس ومغاربها، إن سرتم على دين الله عز وجل. الآن هذا الخط الثالث، بقيت نقطة واحدة وهي الخط الرابع، الخط الثالث. السؤال، أنا أسألكم وأنظر لكن بدون غش من الكتاب، أسألكم لما طبعا حدثت الحوادث بين موسى والخضر، ثلاث حوادث. الحادثة الأولى خرق السفينة، الحادثة الثانية قتل غلام، الحادثة الثالثة ما هي؟ إقامة الجدار. لما حدثت هذه الحوادث لموسى والخضر؟ لما لم تحدث بدلا منها حوادث أخرى؟ لما الله عز وجل اختار هذه الحوادث لتحدث بين موسى والخضر؟ أقول لكم الأولى وأنتم توصلوا إلى الثانية والثالثة. ما الذي حصل؟ نبي الله موسى قال أنا أعلم الناس. الله عز وجل يريد أن يربي المؤمنين ويربي الرسل تربية إلهية، وخير التربية الإلهية. تقول أنا أعلم الناس، سيحصل لك شيء لا تعلمه وقد حدث لك في السابق مثله وأنت لم تتوصل إليه. ركب في السفينة، خرق السفينة، والسفينة ستذهب إلى من؟ ستذهب إلى ملك ظالم يأخذ هذه السفينة.
يا موسى يا موسى، أنت تتساءل هنا تقول لما تنكر على الخضر؟ أما حدث لك أمر مشابه؟ أما ألقيت أنت في سفينتك التابوت فسارت بك السفينة إلى ملك ظالم وأصبحت بين يدي ملك ظالم وهو فرعون، فكان فيه خير كبير أن تربيت في بيت فرعون. أما حصل لك هذا؟ سفينة أخذت أمك نسيت لم تربطها، حصل خرب، انطلقت السفينة إلى ملك ظالم. هذه السفينة كما قال الخضر وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا، ظلم، ملك ظالم. أنت حصلت لك حادثة مشابهة كان فيها مصلحة كبيرة، إذن قل هنا فيها مصلحة كبيرة، لما أنكرت على الخضر؟ فكيف تقول أنا أعلم الناس وحوادث تقريبا متقاربة وما توصلت أنت إليه وتقول أنا أعلم الناس؟ ثم حدثت حادثة ثانية، أن قتل الخضر قتل الغلام، فأنكر عليه نبي الله موسى. فالله عز وجل، هل حدثت حادثة مشابهة لموسى عليه السلام؟ ها؟ أسألكم، ها؟ عندما قتل موسى الفرعوني، يا موسى أنت قتلت الفرعوني فكان فيه مصلحة كبرى. عندما قتلت الفرعوني فررت فأويت إلى مدين فزوجك شيخ مدين من إحدى بناته وحججت به 10 سنوات، ثم رجعت وفي طريقك إلى مصر الله عز وجل ألقى إليك الرسالة، خيرات كثيرة في قتلك للغلام، في قتلك لهذا الفرعوني، خيرات كثيرة حصلت لك. هنا كذلك، أما تذكرت عندما قتل الخضر هذا الغلام قلت الخضر هو نبي الله وأخبرني في البداية هل حدث لي أحد؟ نعم، أنا حدث لي أن قتلت فرعوني وكان في خير كثير. إذن عليك أن تتوصل. كيف تقول أنا أعلم الناس وحدث لك حادثة مشابهة؟ الآن الحادثة الثالثة، لا تجبني يا شيخ، دع الأخوة يجيبون. الحادثة الثالثة، الحادثة الثالثة مر موسى مع الخضر، أقام جدارا ليتيمين ضعيفين أبوهما شيخ صالح، والقرية أهل لؤم ما ضيفوهما، قرية أهل لؤم أصلح أمر يتيمين وأبوهما شيخ صالح، فأنكر عليه موسى عليه السلام، هم ما ضيفون أهل لؤم، كيف تقيم هذا الجدار؟ هل حدثت لموسى حادثة مشابهة؟ ها؟ عندما فر إلى مدين ووجد أناسا يستقون من البئر، رجال يستقون من البئر وامرأتان ضعيفتان، هؤلاء الرجال لؤم، أهل لؤم، ما قالوا هاتان المرأتان نسقي لهما، مرأتان ضعيفتان نسقي لهما، ثم بعد ذلك نحن ننتبه إلى أنفسنا، هذا ضيف، رجل ضيف غريب لا نضيفه، لما لا نضيفه؟ قرية أهل لؤم، لما موسى عليه السلام أنت ماذا فعلت؟ ذهبت وأعنت الضعيفتين، لما؟ قل أهل لؤم، لا أريد أن أساعد أحدا، هم أهل لؤم ما ضيفوك كما أنهم لم يضيفوكما هناك مع الخضر، وفتاتان ضعيفتان وهنا غلامين يتيمين، فتاتان أبوهما رجل صالح شيخ كبير صالح، هذان اليتيمان أبوهما شيخ صالح. مرت عليك قصص مشابهة لها لم تتوصل أنت إليها، لما قلت أنا أعلم الناس؟ كيف تقول أنا أعلم الناس؟ هل قلت الله أعلم؟ حوادث متشابهة حدثت لك ثم بعد ذلك تقول أنا أعلم الناس وما توصلت إلى ما وراءها؟ قل الله أعلم.
انظروا إلى الجمال الإلهي، التربية الإلهية. بقيت قلت لكم في هذه هي النقطة الأخيرة، هذه النقطة الأخيرة ألف، عندي نقطة باء في النقطة الأخيرة. أما لاحظتم في قول الله عز وجل فانطلق حتى إذا أتيا ماذا؟ حتى إذا أتيا أهل قرية من أهل المدينة. ها؟ أتيا أهل قرية ما أتيا أهل المدينة؟ ها؟ أتيا أهل قرية فاستطعما أهلها فأبوا أن يضيفوا. عندما فسر له ماذا قال له؟ وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في القرية. لماذا؟ قال هنا قرية وقال هنا المدينة، قال لا فرق، لا يوجد فرق، كلام إلهي كله لحكمة تامة. أخواني أخواتي، القرية هي الدولة الكبرى، دولة كبرى، كما قال الله عز وجل وتلك القرى أهلكناهم. مو القرى صغيرة، قوم عاد دولة كبيرة أهلكها، قوم ثمود دولة كبيرة، قوم نوح دولة كبيرة، قوم فرعون دولة فرعون دولة كبيرة أهلكها الله عز وجل. فالقرية هي الدولة، والدولة على جوانبها على أطرافها يوجد لها مناطق على أطرافها. عندما مر موسى مع الخضر للذهاب إلى الطريق، العادة الذين يمرون لا يريدون هذه الدولة، يريدون أن يصلوا إلى مكان آخر. هل يدخل عندما يمرون على تلك، هل يدخلون في منتصف البلد أم على أطراف البلد حتى يكملوا طريقهم؟ عندما تمر على أطراف البلد تكمل طريقك أم تدخل في منتصف البلد في الازدحام؟ ها؟ على أطراف البلد. هم مروا على أطراف الدولة. أطراف الدولة أناس فيهم لؤم، من شدة لؤمهم لما مات الشيخ الكبير الصالح وترك ولدين يتيمين لم يبلغ الحلم. عندما مات الشيخ الصالح وترك ولدين يتيمين لم يبلغ الحلم، أهل القرية تعاملوا معهم بكمال اللؤم، إلى أن اضطر الغلامان إلى أن يتركوا هذا المكان ويذهبوا إلى منتصف الدولة وهي تسمى المدينة. المدينة كأنها العاصمة. لما سميت مدينة؟ عندما رجعت إلى كتب اللغة لما سميت مدينة؟ قال مكان الدينونة، مكان السلطان الذي يدين الناس ويحاسب الناس ويقاضي الناس، مركز السلطة. مركز السلطة إخواني وأخواتي على أطراف البلد أم في منتصف البلد؟ ها؟ مركز السلطة في منتصف البلد أم أطراف البلد؟ منتصف العاصمة. فهم انتقلوا إلى العاصمة، انتقلوا إلى المدينة مركز السلطة، وتركوا أطراف القرية أطراف البلد. ولذا قال الله عز وجل وقال الخضر هنا وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة، موجودون الآن مستقرون في المدينة، وتركوا أطراف القرية أطراف البلد. انظروا إخواني الجمال القرآني والبلاغة القرآني. لذا ينبغي أن نقرأ كتاب الله بتدبر حتى نشعر بالحلاوة ونشعر بالسعادة ونحن نقرأ كتاب الله. كلما أقبلت على الله أقبل الله عليك. من تقرب إلي شبرا تقربت إليه ذراعا. أعطاك الله عز وجل من كراماته. وإذا ابتعدت انشغلت بأمور أخرى عن كتاب الله وما جعلت الله عز وجل وقتا لكتابه صد الله عنك وجعلك هكذا. إذن أقبل على الله يقبل الله عليك. من تقرب إليه شبرا تقربت إليه ذراعا، من تقرب إليه ذراعا تقربت إليه باعا، ومن أتاني يمشي أتيته هرولة. أقبل على الله يسرع الله إليك، أسرع من إسراعك أنت إلى الله. والحمد لله رب العالمين. الآن مجال الأسئلة. أخبرني الشيخ أمامنا ربع ساعة، من 6 إلى 6:15 حتى لا يختزلها وحتى لا يطلب الخصم منها، إلى 6:15. نعم، لا في أسئلة أخواني تفضل.